السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، عروض جديدة مع كازيو ماركت. جبت لكم الجديد. كازيو ماركت دايرة لكم عروض من اليوم ان شاء الله، من 14 في الشهر حتى ل 20 في الشهر. اللي بغات تشري شي حاجة وتستافد تمشي، علاش لا؟ راه stock limité، يعني les produits راهم ما كثارش، يعني خاصكم تمشيو تبادروا باش تشريوها. صراحة حوايج زوينه، غنحاول نوصل لكم les produits كاملين اللي دايرة. كيف ما قلت لكم، من اليوم ان شاء الله حتى نهار 20 في الشهر. واللي كيشوف القناة ديالي ما ينساش يشترك فيها ويدير ليا واحد j'aime. اول حاجة غنبدا بها هي هاد التلفازه سامسونج. سامسونج la marque راه معروفة عالميا، يعني ما غاديش نشكرها ولا شي حاجه. دايرها كازيو ماركت، stock limité، تلفازه 40 pouces، شاشة ذكيه، فيها نتفليكس، فيها اليوتيوب، smart TV. وبالنسبة للثمن 2299، هذا هو الثمن ديالها 2299. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش تلفازه، ديرها في الصالون، بيت النعاس، بيت الدراري، يعني هذه هي الفرصه. بالنسبة la marque سامسونج راه مزيانه، كتصبر صباره، غنية عن التعريف، يعني ما نحتاج نشكرها. وكيف ما قلت لكم stock limité، يلا اللي بغات تقدى تبالي. ثاني حاجة هي هاد العجانه، عجانه بثمن ديالها 849 درهم. عجانه فيها ثلاثة ديال البياسات، يعني طراب والعجان وواحد اخر، يعني ثلاثة ديال البياسات. صراحة العجانه كتنفع في الدار، مهمه، شي حاجة اللي ولات ضرورية في الكوزينة، يعني اللي ما عندهاش العجانه تمشي تاخذها ب 849 درهم. وكيف ما كنقول لكم ديما راه stock limité. وبالنسبة هاد العجانه راه 7 يترو، 7 يترو هذا هو الحجم ديالها، يعني اللي كتهز. وصراحة العجانه شي حاجة اللي ضرورية في هذا الوقت. ثالث حاجة اللي دايرينها هي هاد المقلاة الكهربائية اللي ولات معروفة في هذا الوقت، اللي هي ضرورية في الكوزينه، ولاو الناس بزاف كيمشوا كياخذوها كيسخنوا فيها بزاف ديال الحوايج، الدجاج، الفريت، مهم ما كديريش الزيت، هذه احسن حاجة. والثمن ديالها 849 درهم، 849 درهم، قول 850 درهم، هذا هو الثمن. و stock limité حتى هو، يعني اللي بغات تشري هاد المقلاة الكهربائية تبادر، راها حتى هي زوينة والكميه محدودة. بالنسبة للعبار ديالها هو 10 لتر، هذا هو العبار ديالها. بالنسبة ثاني كاينين كما قلت لكم كاينين هاد العلب ديال التوابل مع الخشبة ديالهم، كيف ما كتشوفوا 4 صغار، 4 ديال البياسات صغار وثلاثة كبار، يعني 7 ديال les pièces. الثمن هو 99 درهم. هذه البنات هي راه ميزة زوينة بالنسبة للناس اللي ما عندهمش فين يديروا الاقامة، بصار، ملحة، تحميره، كمون، راه الصغار تقدروا ديروهم الاتاي، الكبار ديروهم الاتاي والسكر، والصغار ديروا فيهم هذا. المهم على حساب نتوما، تقدروا كل وحده فيكم، راه ما نخافش عليكم تفننوا. كاينين هذا الورق المطبخ حتى هو الثمن ديالو 19 درهم. عندنا تاني جوج ديال الصفايات، ها مجموعة من المصفات، كاينين جوج، يعني واحد فيها 14 سنتيم، بجوجهم ب10 ديال الدراهم، 9.90، كانوا ب14.90 ولاو ب9، يعني 10 دراهم. هاد الصفايات راه رخاصين، يعني تمشيو حتى اللوين فيهم زوين، الزرق زوين. عندنا ها جوج ديال الكويسات ديال القهوة حتى هما 10 دراهم. هاد الكيسان ديال القهوة البنات راه 6 ديال الكيسان ب10 ديال الدراهم، 6 ديال الكيسان ديال 10 دراهم، يعني الناس عزيزه عليهم القهوة، هذه هميزه زوينة. عندنا ثاني عندنا هاد الصفايه ديال القهوة inox، وباش كنقطعوا الحلوة حتى هي بالثمن 19 درهم، هذا هو الثمن. كاينين حوايج اخرى بحال هاد كلينكس جوج في جوج داير 19 درهم فاصلة 90. عندنا les lingettes ديال الدراري الصغار 9 درهم فاصلة 90. عندنا شامبوان كلير 27 درهم فاصلة 90 حجم كبير. عندنا سينيال حتى هو 21 درهم فاصلة 50 حجم كبير. عندنا دوف 29 درهم فاصلة 90، هاد دوف بان ليا شوية الثمن ديالها طالع. عندنا ثاني هاد سانيكروا مع جافيل 21.90. هادو هما الهميزات اللي كاينين. بالنسبة في les produits، الحاجة اللي طالعه في الثمن كنقول لكم طالعه، اللي هابطة راها هابطة. وكاينين شي حوايج تاني دايرينهم بحال الزيت، 5 يترو 73 درهم فاصلة 90، مزيانه حتى هي 5 يترو. عندنا هادو الذرة maïs حتى هو 3 ب 19.90، قول 20 درهم، حتى هي مزيانه. عندنا الدقيق القمح. 79.50. عندنا القمح، دقيق الفينو، القمح مع الكسكسو gratuit 73.90. وعندنا الكمون مطحون 10.90 درهم. يعني هادو هميزات زوينين. وعندنا الفول 15.95 درهم الكيلو. يعني انا حاولت نعطيكم الاثمنه. دايرين ثاني الزبدة 43.95 درهم بدوي، لا، le beurre vrai 500 درهم، 500 درهم، هاد التراجم البنات، 500 غرام، كيلو فانس كيلو. عندنا الفرماج 10.95 درهم فرماج. كاين ثاني كاشير 19.95 درهم، جوج ديال الكاشير. عندنا دانون velouté 16.95 درهم، fraise vanille. مهم كاين الحليب حتى هو راه كاين. عاوتاني السمن الحر ب14.95. المهم هادو كاع اثمنه زوينين. عندنا عاوتاني دايرين الحوت حتى هو، نص كيلو ديال الحوت ديال الميرنا ب24.90 درهم. ولكن انا كنصحكم ديما في هادشي تاخذوا الحاجة اللي كتكون طرية افضل وافضل وافضل. يعني الحوايج اللي كيكونوا بحال هكا congelés وهذا نبعدوا عليهم ونبعدوا وليداتنا عليهم. عندنا دايرين لينا les nuggets وهذا 29.90 درهم و 34.90. كما قلت لكم قبيلة الحليب 4.95 درهم بالنسبة لنص لترو. صافي، هادو هما الهميزات اللي دايرين، كاينين مازال. بالنسبة لكازيون ماركت راها شركة مصرية بالنسبة للناس اللي ما كتعرفهاش، وراه ما كايناش غير كاينه في كازا وكاينين في بلايص مدن اخرين، وكاين مازال ما ولاتش هي اصلا غتكون عموميه ان شاء الله، يعني وطنيه، يعني في المغرب كامل غادي تكون. شوفوا معايا البنات، عندنا هاد منعمين ولا ريحه ديال الحوايج ب 34.90، فيها اترو. وعندنا اومو ب 76.90، هذه ميزة حتى هي مزيانه. عندنا الماء حتى هو 9.90 باهيه. اسطا 24.90 قرعه كبيره. عندنا cheese، هذاك الجبن ب 48.90 حتى هو ناقص. شفتوا البنات؟ عندنا الطون حتى هو 25.90. المهم انا حاولت نعطيكم الجميع. المهم les chips وداكشي للوليدات الصغار وهذا من افضل السقاطه بلاش للدراري، نعطيهم ماكله الدار والفطور ديال الدار. حاولت نعطيكم الهميزات اللي كاينين هذا الاسبوع ان شاء الله، من اليوم حتى ان شاء الله حتى 20 في الشهر اللي دايرين كازيو ماركت. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتوصلكم المعلومة ويوصلكم les produits اللي كنعطيكم وكنصيفط لكم. مرحبا بكم في قناتي بيغيزو شانيل. اللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة يشترك ويدير j'aime، فعل زر الجرس باش توصل ان شاء الله بالجديد. ما غاديش نطول عليكم، نخليكم في امان الله، الله يعاونكم، الله المعين، بسلامه.